content creators اللي مازالوا كيبداو، ولا العباد اللي هكا يشوفوها حاجة يحبوا يوليو يخدموها ك full time job، ولا حاجة يحبوا يعملوها كهوايه؟ معناتها وين تبدا انت ك content creator؟ هذا فما advice عمره ما يتبدل. من اول مرة بديت، اول مرة بدينا اول شيء يوتيوب سمعتي عليه وقتها à l'époque، اول حاجة بديناها بدينا نخدموا على ال qualité. كي تخدم على ال qualité، est-ce que تنجم تخدم على ال quantité في الوقت؟ normalement صعيب. par contre بيت انك عندك avantage كبير برشا، اي عبد مازال كي بدا انه مش معروف، l'avantage هذاك اللي te permet باش تشد روحك، تحصل روحك شهر كامل وتصور برشا فيديوهات de qualité وتمنتهم في عقلك وكل شيء، de sorte تولي عندك quantité و qualité فرد وقت. كي تبدا تهبط consistance على بعض، فهمت؟ consistency معناتها لازم. هكاك تعرفوا زوز عباد اللي هو وليد بوهاني، هكا لقبوه، لحظة بركة ما عرفتش قلت لقبوه بالضبط، لحظه، لا، وليد بوهاني ومرام جانجل كنت تعرفها. آه، نعرف. voilà، خدموا على ال quantité وال qualité في نفس الوقت.